السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. توحشتكم بزاف، على بالي بلي غبت عليكم وطولت عليكم، mais الله غالب، راني وليت لكم وراني نشارك معكم فرحتي. تعرفوا تحضيرات تاع الزواج، الخطوبه، ال fiançailles، الجهاز تاني كياخدو بزاف وقت، ومع العمل ما كنتش نلقى وقت باش نشارككم des vidéos، partager لكم افكار ونصائح واشياء تفيدكم. راني وليت لكم وبهذا الفيديو القصير اللي نشارك فيه اليوم تاع الشوفه تاعي، راح نعطيكم افكار لاول مره راح يجوا يشوفوها et tout تاخذ افكار. هنا هادو الماعن كنا شريناهم، بما انه انا الاولى اللي في الدار اللي تخطبت، ما عنديش اختي كبيره ليا، alors ماما حبت تشري ماعن جداد، شرينا ماعن مسحتو هذا، هادو كامل شريناهم مسحتو هذا. هنايا كنت درت هاد les manchons مع jus، وريت لكم الروبا اللي لبستها هذيك ال grenat. هنايا كنا وجدنا الصالون رتبناه. ما تكلفوش روحكم البنات، واش عندكم ديروا، ما تكلفوش روحكم ووالديكم فوق طاقتكم. هنايا راح نوري لكم الحلوه اللي درتها، اللي كنت انا طيبتها. درت هاد الكيكات في ال bleu، درنا تشارك لاريان، درت هذا تشارك لاريان، هذا انا درتو ولا خالتي je pense. المهم درنا تاني هاد تشارك مسكر، ماني دارت لي المقروط ربي يحفظها. درت هاد ال sablé au chocolat، درت المشوك. ما تكتروش، ديروا ثلاث انواع، حاجه بالطليه، حاجه ماسله، وحاجه تكون صابلي ولا النوع اللي تحبوه، وحاجه salée مع jus، وحاجه ماسله مع لاتاي اذا درتو لاتاي كيما انا درت المقروط مع لاتاي. ومكسرات، مكسرات اختياري ماشي لازم. هنايا هاوليك ال service بعد ما حطيناه في السنيوات. شوفوا هذا هو اللي شريناه مسحتو، هذا قدام محلات نور على النور في هذاك ال couloir. شوفوا بزاف شباب ويوالم مع كامل القطع تاعكم، تقدروا même تحطوا مع les thermos blancs يجوا شابين. المهم الماعن ماشي لازم تشرو، ما عندكمش تقدروا تسلفوا. هنا هذه هي la boîte اللي رجعت لهم فيهم الحلوه، وخالتي دارت لي هذيك البقلاوه السوريه بزاف بزاف هايله. وهنا رجعت لهم des cadeaux، هذا هو ال cadeau تاعو، درت له gel douche، déodorant، parfum et tout. وهما دارهم رجعت هما جاو ربعة، ثلاثة ولا أربعة على حسب ساشيات، دوك تشوفوهم. درت لهم خمار و portefeuille وصابونه لكل وحده فيهم. هامليك هادو تاني كنت شريتهم مسحتو هذا. المهم تكونوا تعرفوا كيفاش تنظموا وقتكم برك، كيفاش تنظموا روحكم. وجدوا الماعن la veille، الليله تاع لي جو غسلوا الماعن، الدار تكونوا نقيتوها déjà سمانه من قبل et tout، تخلو غير الغبره et tout تعاودوها la dernière minute، la veille ولا واش تاني الحفافه تروحوا مع الصباح، قبل ما تروحوا تكونوا وجدتوا الماعن، وجدتوا كلش باش ما يقعدش بالكم لتما. اذا كاين اللي يعاونكم خير، كيما انا جات خالتي وماني عاونوني يعطيهم الصحه، وخالاتي تاني كلي وقفوا معايا، ربي يحفظهم. قلت لكم ما تخافوا ما والو، ما تبانيكو، جوز بخير. انا فاش بانيكيت كي جيت حندخل المره الاولى للصالون لعند النساء، يا ما جيت دخلت واحد الحشمه اللي حكمتني ما تتوصفش بالسيف. خالتي تقولي هيا دخلي اختي هيا دخلي، وانا حكمتني واحد الحشمه ما قدرتش ندخل. ومن بعد خلاص la première ديري premier pas برك تدخلي، ومن بعد تقولي لهم السلام عليكم، هكا تسلمي عليهم تروح لك الحشمه خلاص. سلمي عليهم على حسب ما قاعدين، ماشي شرط من الكبار للصغار، زعما تكمل ميمه ومن بعد اللي راهي صغيره عليه ولا لا لا، على حسب ما قاعدين، على حسب ما دخلتي سلمي عليهم كامل، قولي لهم مرحبا بكم et tout قاعدي، ما تهضريش بزاف، سقساوك جاوبي، كوني على طبيعتك ما تتصنعيش. هاد النهار بزاف شباب. ومن بعد كنت قاعده، عيطولي، رحت حضرت مع راجلي، هضرنا شويه، عطاني دراهم تاع الشوفه، ومن بعد عاودت وليت لهم وراحوا. كي راحوا عطيت لهم، كي جاو رايحين عطيت لهم هذوك les cadeaux، فرحوا بيهم بزاف. اختو قالت لي دوك نوالفوا. ومشي شرط تمدولهم des cadeaux، اذا عندكم مدولهم، ما عندكمش ما تمدولهمش، هذه تكبيرة فقط ماشي شرط. و voilà، جاز très bien. ان شاء الله العقوبة لكم البنات، لكل وحده متمنيه. هاد سنيوه كنت خدمتها انايا لل fiancé تاعي، راني درتها لكم في القناه، درت لكم كيفاش تخدموها. اللي حبت تشوفها، حبت الطريقه، راني نخلي لكم رابط في صندوق الوصف، وراح نشارككم ان شاء الله بكامل تفاصيل تاع ال fiancé تاعي. جاز بزاف شباب وصورت لكم bien، صورت لكم كامل الخطوات، يعني التحضيرات، واش جابوا لي، واش حطيت لهم، واش لبست، la robe اللي كريتها، كامل التحضيرات صورتها لكم، راح نشاركها معكم ان شاء الله هكا باش نستفادوا مع بعض، واللي مقبله على خطوبه ولا شوفه تدي نصائح ونفيدوا بعضنا. هذه هي. voilà، شاركتكم فرحتي، على قبل كل وحده متمنيه ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقكم الزوج الصالح اللي مازال. Voilà، نقول لكم تهلاو في روحكم ونشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله. سلام.